لعبه زي دي قليل فيها جدا الانذار، كان لازم الحكم يديله طرد، وكان لازم الفار يتدخل ويجيب الحكم يوري له ان هنا في تعمد وفي تهور من لعيبه طلائع الجيش. لعبه زيها بالظبط مع لعيب النادي الاهلي قدام الاتحاد ولاعيب النادي الاهلي اتطرد. ممكن اول حلقه نشوفها مع بعض هنا فاول لصالح الاهلي، هنشوف مع بعض هنا هتلاقي لاعب طلائع الجيش بيستخدم اليد، وطبعا هنا استخدام اليد موجود والفاول سليم. نروح للحلقه اللي بعديها هنا فاول على لاعب الاهلي، هنشوف مع بعض هنا هتلاقي فيه التحام بالقدم، وطبعا هنا الالتحام موجود والفاول سليم. نروح للحلقه اللي بعديها هنا فاول لصالح الاهلي، هنشوف مع بعض هنا هتلاقي فيه التحام بالقدم برده وفي قدم مرتفعه من لاعب طلائع الجيش، وطبعا هنا الالتحام موجود والفاول سليم. نروح للحلقه اللي بعديها والحلقه دي مهمه جدا، هنشوف مع بعض هنا هتلاقي فيه كورتين في الملعب، ادي كوره وادي الكوره الثانيه قدام الحكم. هنا طبعا الحكم ما صفرش وساب اتاحه الفرصه للهجمه، مع ان طبعا قرار خطا جدا، كان لازم يصفر في اللحظه دي. هنا ما فيش اي خطوره، كان لازم يصفر في اللحظه دي لان هنا في كورتين في الملعب، لكن هو كمل اللعب ما فيش مشكله. ادي دلوقتي في كورتين انا معلم عليهم، برضو هنا الحكم ما صفرش، برضو ما فيش مشكله. هنا برضو لعيب طلائع الجيش انا معلم عليه وهو رايح عند الكوره وهيلعب الكوره في اتجاه لعيب النادي الاهلي اللي معاه الكوره زي ما احنا شايفين مع بعض، ادي كورتين في الملعب، برضو هنا الحكم ما صفرش. نشوف بقى مع بعض هنا لعيب النادي الاهلي بيحاول يطلع الكرة الثانيه اللي في الملعب، وبرده هنا الحكم ما صفرش. شوف بقى مع بعض كده الكرة وهي خارجه والاهلي رايح يعمل هجمه مرتده راح مصفر، فلعيب الاهلي طبعا اعترض. يعني انت كل ده ما صفرتش على الكرة وما طلعتش الكرة بره وما وقفتش اللعب، ومجرد ما الكرة وهي خارجه بره الملعب رايح توقف اللعب، طبعا كان لعيب النادي الاهلي بيعترض، راح رايح مديله انذار على الاعتراض. طبعا لقطه غريبه جدا في المباراه ولقطه غريبه جدا من الحكم. نروح للحلقه اللي بعديها وهنا كان لعيب طلائع الجيش بيطلب بضربه جزاء. عايز اقول لك ان اللقطه دي ما تعدتش من زاويه قريبه عشان توضح هل في ضربه جزاء ولا لا، فبناء عليها نمشي مع قرار الحكم ان ما فيش ضربه جزاء. نروح للحلقه اللي بعديها وهنا الكره دي اتحسبت فاول للاعيب النادي الاهلي، لكن انا عايز اقول لك على حاجه، هو لعيب طلائع الجيش جوه خط ال 18 ولا لا؟ يعني الشده اللي حصلت للاعيب النادي الاهلي كانت جوه خط ال 18 ولا كانت بره؟ اللقطه دي برده ما تعدتش من زاويه قريبه، فبرده مش هنقدر نحكم عليها، لكن فين الفار؟ يعني فين الفار في اللقطتين دول؟ لقطه الاهلي ولقطه طلائع الجيش. نروح للحلقه اللي بعديها والحلقه دي مهمه جدا، هنا الحكم حسب فاول وادى لعيب طلائع الجيش انذار، هنشوف مع بعض هنا هتلاقي القدم مرتفعه لحد وش لعيب النادي الاهلي. لعبه زي دي قليل فيها جدا الانذار، كان لازم الحكم يديله طرد وكان لازم الفار يتدخل ويجيب الحكم يوري له ان هنا في تعمد وفي تهور من لعيب طلائع الجيش. لعبه زيها بالظبط مع لعيب النادي الاهلي قدام الاتحاد ولاعيب النادي الاهلي اتطرد. ممكن هنا كمان تشوف ان لعيب الاتحاد هو اللي نازل بجسمه وعمل التحام مع لعيب النادي الاهلي، لكن هنا الوضع مختلف تماما، هنا لعيب طلائع الجيش هو اللي عامل التحام، وهنا لعيب طلائع الجيش القدم مرتفعه زي ما احنا شايفين مع بعض. كان لازم الفار يتدخل في اللعبه ديت، لكن طبعا الفار ما اتدخلش. نروح للحلقه اللي بعديها وهنا فاول على لعيب الاهلي، هنشوف مع بعض هتلاقي فيه التحام بالقدم، وطبعا هنا الالتحام موجود والفاول سليم. نروح للحلقه اللي بعديها هنا فاول لصالح الاهلي، هنشوف مع بعض هنا هتلاقي فيه استخدام باليد من لاعب طلائع الجيش، وطبعا هنا استخدام اليد موجود والفاول سليم. نروح للحلقه اللي بعديها هنا برضو فاول لصالح الاهلي، هنشوف مع بعض هتلاقي فيه استخدام بالقدم، طبعا هنا استخدام القدم موجود والفاول سليم. نروح للحلقه اللي بعديها هنا فاول لصالح الاهلي، هنشوف مع بعض هتلاقي برضو التحام بالقدم من لعيب طلائع الجيش، طبعا هنا الاتحام موجود والفاول سليم. نروح للحلقه اللي بعديها وهي ضربه الجزاء بتاعت النادي الاهلي، هنشوف مع بعض هنا اليد اللي انا معلم عليها ديت، شوف مع بعض هتلاقي الكره جايه في اليد، وطبعا هنا اليد مكبره حجم الجسم زي ما احنا شايفين مع بعض. طب لو الكره ما جاتش في اليد كان هيبقى هدف محقق طبعا زي ما احنا شايفين مع بعض، وهنا الحكم اعتبر اللاعب ده منع احراز هدف فاداله طبعا الطرد، حصل ضربه جزاء، وهنا طبعا قرار الحكم قرار سليم.